بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। आज ये मस्जिद शदाए ओहद में आए हैं हम। हाँ जी, आज हम मस्जिद शहदा ओहद में हैं। सही है माशाल्लाह। ये न्यू मस्जिद है हाँ जी, ये नई मस्जिद। माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये बहुत ब्यूटीफुल माशाल्लाह। आगे जगह नहीं है। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम। الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله تعالى واحذروا سخطه فإنكم بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون، وعلى تفريطكم في حقوق الله وحقوق عباده آثمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. لقد دعا الإسلام إلى مكارم الأخلاق وحث عليها ورغب فيها، فدعا إلى العشرة الطيبة والمعاملة الحسنة، كما دعا إلى لين الجانب وبذل الندى وكف الأذى. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن كف الأذى من أفضل خصال الإسلام. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قلنا يا رسول الله أي الإسلام أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. إن الإسلام دين شامل كامل من جميع الجوانب، فنظم أمور العبادة الدينية والاقتصادية والاجتماعية، وجعل لها ارتباطا وثيقا بالأحكام الشرعية. ومما اهتم به الإسلام بين المسلمين والحفاظ على أواصر الترابط الاجتماعي مبينا الرابطة القوية التي تجمعهم، وهي الأخوة في الدين. قال سبحانه: إنما المؤمنون إخوة. وأخرج مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم